سلام البنات، باش مبروك الفطور الثاني ديالي. افطاري شوفوا الحريره كي جات، تبارك الله جات زوينة خاطره وزوينه. درت هنايا شوية المخمر عامر خمرات خمارة. هنايا درت مسمنيات معمرين بالشعريه الصينية داكشي. هنايا ملاوي، درت الروز. هذه كنسال الطير كتصايبت بحال هكا بقى بالحتاج في الحتاج كاع. درت شوية الروز مسلوقين وشوية ديال سميتو هادشي اللي كاين، والعصير panaché، وضروري دكة اتاي. باش مبروكين صومو تعاودو ان شاء الله.